السلام عليكم ومرحبا بكم. غادي نشارك معكم هذا ال pack اللي جاني لتحضير رمضان، فيه سجادة ومسند، يعني على شكل تكاي. الثوب ديالو غزال تبارك الله ما شاء الله، بالمهبره ولا قطيفة، رطيطب وما تعذبيش فيه في الڭلاس، وبالخصوص الناس اللي عندهم امراض مزمنة. عنده على هذا التكاي فاش تكملي الصلاة ديالك تقدري تبقاي غير في بلاصتك وديري الاستغفار ولا تكملي القران ديالك. مع رحنا مقبلين على شهر رمضان وفي ختام القران ان شاء الله. وعندي هذا المقعد، يعني عندي وزدت خديت هذا، وكاين العباية وكاين اميره العرب ويارا. هنا غادي نفتح معكم هذه العباية اللي الثوب ديالها غزال ما شاء الله. كاين هاد التسبيح وفيه قرآن. يعني ما شاء الله هاد الكسيوه عجبتني بزاف، وخاك عندي كما قلت لكم دائما الجديد يكون حسن. وحتى اللون عجبني زوين. وفيها هاد الشال ولا فولار ديالها، وهكذا نقول لكم عواشر مبروكه، تصوموا بالصحة والسلامة ان شاء الله نتوما واهلكم وحبابكم.